Bonsoir l'équipe، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا انتيك. مرحبا بكم خوا في فقره جديدة من الفقرة اللي سميتها فقره امور غريبة في عالم غريب. هذا اسم شباب، فهمتني؟ احنا نديروها في story شوي منين ذاك نجي نخلعك هكذا. هذه التصويره اللي تشوف فيها اخوي العزيز، ما تنمرش، اصبر دوك نروحوا لها حبه حبه نفهمك شكون هذه. هذه الاميرة جاكار، الاميرة تمربوطه بازيلي على التمربوطه، مش صار لها كيما حمزة تمربوطه زعما، فهمت؟ لا لا، féministe féminal. L'essentiel، هذه رمز من رموز الجمال في بلاد الفارس القديمة. هذه الزلة تاعهم تاع بكري، 14 واحد انتحر على جالها، قسما بالله. علاه؟ علي ما حبش تتزوجهم، رفضت تتزوجهم parce que هي الزلة بزاف، تحب تشرب، تحب تزيد تنتحر دوكا معاهم. علي سمعت بالخبر، هما شو علي رفضتهم تاع علي سمعت بالخبر. ما باليش خويا، دوكا انا هذه التصويره راهي محطوطة في جوجل. دوك est-ce que هذا واحد من 14 ولا هي هذا؟ هذه هي البومبا تاع بكري، فهمتني؟ شو البومبا صح تتشبه للبومبا. بكري كانوا يقتلوا روحتهم كي ما تقبلش بهم مرا، كاش الدواء، ما كاش la drogue، كاش حاجة تنسيك، فهمت؟ هذه يقتل روحو direct. انا même دوكا نقتل روحي، فهمتني؟ كيفاش تريفيزيني هذا؟